يا سلام الخيرات على احلى واغلى البنات. ازيكم يا حلوين ومع الفسيخ مصدومين؟ اه والله مصدومين. طبعا كلكم بتسألوا ليه. هقول لكم اللي حصل لي، بس الاول كده نسمي الله ونصلي على الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ويلا حطي اللايك الحلو بتاعك وتعالي بقى اقول لك على اللي حصل لي كله. الاول كده بقى يا بنات، انا دي مش اول مره اعمل فيها فسيخ، انا على طول بعمله وشاطره فيه جدا. بس ايه اللي جرالي المره دي واتنصب عليا ازاي؟ والله ما اعرف. ايوه يا بنات، انا اتنصب عليا. رحت السوق يا بنات عشان اشتري سمك بوري عشان اعمله فسيخ. لقيت السمكه اللي انتوا شايفينها قدامكم دي، والراجل قال لي ان دي وحلف لي انها بوري. واقول له يا عم شكلها مش بوري، يقول لي بوري بوري. المهم كدبت عيني وصدقته هو. ولما روحت جارتي شافته وقالت لي ده مش بوري، واتأكدت فعلا انه مش بوري. ايوه اتأكدت انه مش بوري بقى من دماغه. طبعا شايفاكي يا اللي بتقولي لي جايه دلوقتي تعرفي ما عرفتيش ليه يا فالحه وانت بتشتريه. والله عندك حق، بس هقول ايه، الحمد لله. المهم بقى اسكت يعني وما عملوش فسيخ؟ لا ابدا، قلت انا هعمله واشوف النتيجة واللي يحصل يحصل. وبالفعل جهزت نفسي كده وجبت السمك اللي قدامكم زي ما انتم شايفين كده، وابتديت اغسله واعمله. وتعالوا بقى اقول لكم عملته ازاي كده من الاول للاخر. بس لو انت وصلتي معايا لحد هنا بقى، يلا حطي اللايك الحلو بتاعك واعملي متابعة على الكل عشان يوصلك كل جديد من مطبخي يا ست الكل. الاول كده بقى رحت جبت السمك الحلو قوي بتاعنا دون وتحت الحنفيه واديله ادي وغسلته. طبعا هو لسه طالع من البحر بقى ونغشيشه حمرا زي ما انتم شايفين اهون. وكان بقى النغشيش بتاعته فيها طينه من البحر، يعني من الميه والبحر والكلام ده كله. ولازم ننضفه كويس قوي ايا كان بقى بوري اي مش بوري بقى، خلاص احنا ايه متفقين ان هو مش بوري يا بنات، خلاص احنا عرفنا خلاص تمام. غسلته اهو زي ما انتم شايفين واتاكدت ان هو نضيف خالص وبغسله كويس جدا جدا. انا عارفه ان الميه كده هتخليه ينتن ولا يطلع ريحه، لا احنا بعد كده هنحطه في حاجه نصفيه من الميه دي خالص كده، وبعد كده مش هيبقى له ريحه وهيبقى حلو جدا. عايزه اقول لكم هو ما طلعش مش بوري اهو، بس لما خللته هعمل لكم فيديو برده ليه بتخليله وان انا فتحت عليه. عايزه اقول لكم كان روعه، كان حلو جدا يعني بصراحه زي ما انتم شايفين اهون. غسلت واحده واحده اهون زي ما انتم شايفين وغسلته كويس جدا. لازم تتاكدي انه اتغسل حلو قوي تمام. انا طبعا بعد كده عرفت الطبار من البوري، من دي بيتقال عليها سمكه اسمها حشيشه النيل.